أهلا بك يا رفيقي في ليلة جديدة من ليالي أنيس الليل. في هذا المساء سنغادر صخب المدن ونسافر بعيدا إلى شاطئ بحر هادئ، حيث لا صوت يعلى على صوت الأمواج التي تعانق الرمال. قصتنا اليوم عن رجل بسيط وجد السعادة في قلب المحنة، حكاية الصياد واللؤلؤة. ولكن قبل أن نبدأ دعني أطلب منك شيئا بسيطا لراحتك. أرخي جسدك تماما على فراشك. تخيل أنك ممدد الآن على رمال شاطئ دافئ تحت سماء مرصعة بالنجوم. تنفس بعمق مع كل موجة تأتي، وأخرج الهواء مع كل موجة تذهب. اسمح لصوت البحر أن يغسل تعب يومك. في قرية ساحلية صغيرة كان يعيش صياد عجوز اسمه عمار. لم يكن عمار يملك من الدنيا شيئا سوى كوخ صغير مصنوع من الخشب والقش، وقارب قديم ورثه عن أبيه. ولكنه كان يملك شيئا أثمن من الذهب. كان يملك قلبا راضيا ونفسا مطمئنة. كان عمار يستيقظ كل يوم قبل الفجر، حين يكون الكون في سكون تام. يحمل شباكه على كتفه ويمشي بخطوات بطيئة نحو الشاطئ. كان يحب البحر حبا جما، ويعتبره صديقه الوحيد الذي يسمع همومه. يدفع قاربه الصغير إلى الماء ويجدف بهدوء نحو العمق. تخيل صوت المجاديف وهي تشق الماء برفق، والقمر ينعكس على صفحة الماء كمرآة من الفضة. في ليلة من الليالي اشتدت الرياح قليلا، ولم يصطد عمار شيئا طوال اليوم. ألقى شبكته للمرة الأخيرة وهو يدعو الله أن يرزقه قوت يومه. انتظر طويلا والبرد بدأ يتسلل إلى عظامه، وعندما قرر العودة شعر بثقل شديد في الشبكة. فرح قلبه وظن أنها مليئة بالأسماك. سحبها بكل قوته إلى القارب، ولكن المفاجأة كانت أنه لم يجد فيها سوى صدفة كبيرة واحدة مغلقة. حزن الصياد قليلا، لكنه حمد الله على كل حال. قال لنفسه: لعل فيها خيرا، سأخذها إلى البيت وأطبخها للعشاء. عاد إلى كوخه تحت ضوء النجوم. أشعل نارا هادئة وأخذ سكينا ليفتح الصدفة، وما إن فتحها حتى انبعث منها نور ساطع أضاء ظلمة الكوخ. لقد وجد بداخلها لؤلؤة نادرة لم تر عينه مثلها من قبل. جلس عمار يتأمل اللؤلؤة في دهشة. كانت كبيرة صافية تلمع بألوان الطيف تحت ضوء النار. أدرك الصياد العجوز أن هذه اللؤلؤة كنز حقيقي قد يغير حياته إلى الأبد. لكنه لم يشعر بالطمع، بل شعر بالمسؤولية. فكر قليلا وقال: هذه اللؤلؤة أجمل من أن يملكها رجل فقير مثلي. إنها تليق بملوك الأرض. قرر عمار أن يسافر إلى المدينة الكبيرة ليهديها للملك العادل. لف اللؤلؤة في قطعة قماش قديمة ووضعها في جيبه. وفي الصباح الباكر بدأ رحلته سيرا على الأقدام. مشى بين الغابات والوديان يسمع زقزقة العصافير وحفيف الأشجار. كانت رحلة طويلة، لكن المناظر الطبيعية تنسيه التعب. بينما كان عمار يمشي، دعني أذكرك يا صديقي أن تجعل قلبك مثل قلب هذا الصياد راضيا ومطمئنا. وإذا كنت تستمتع بهذه الرحلة معنا،
لا تنسى أن تضغط على زر الاشتراك بهدوء لتكمل معنا باقي الحكايات. وصل عمار إلى بوابة قصر الملك، طلب الإذن بالدخول فأذنوا له. مشى في ممرات القصر المزينة بالرخام والذهب، لكن عينيه كانتا تبحثان عن شيء واحد: وجه الملك الطيب. وقف أمام الملك وأخرج اللؤلؤ من جيبه برفق، وضعها بين يدي الملك وقال: يا مولاي، هذا رزق ساقه الله إلي من البحر، ورأيت أنك أحق به مني. انبهر الملك بجمال اللؤلؤة، لم ير في خزائنه شيئا يضاهيها صفاء ونقاء، ولكنه انبهر أكثر بأمانة هذا الصياد الفقير. ابتسم الملك وقال: يا لها من جوهرة نادرة، ولكن نفسك العفيفة أندر منها يا عمار. أراد الملك أن يكافئه مكافأة عظيمة، فأخذه إلى خزينة القصر الكبيرة وقال له: يا عمار، أمامك 6 ساعات، خذ من الخزينة ما تشاء وما تستطيع حمله فهو لك. دخل عمار إلى الخزينة، كانت غرفة واسعة جدا مليئة بالذهب والفضة والمجوهرات، وفي زاوية منها كان هناك سرير وثير مصنوع من الحرير، وفي زاوية أخرى كانت هناك مائدة عليها ما لذ وطاب من الطعام والشراب. وقف الصياد البسيط حائرا، من أين يبدأ؟ شعر بالجوع بعد سفره الطويل، فقال لنفسه: سآكل قليلا لكي أتقوى على جمع الذهب، وما زال في الوقت متسع. جلس يأكل بتلذذ حتى شبع، ثم نظر إلى السرير المريح وشعر بالنعاس يداعب جفونه. قال: سأنام ساعة واحدة فقط لكي أجمع الذهب وأنا نشيط، فالذهب كثير والوقت طويل. استلقى عمار على الحرير الناعم، ولأنه لم ينم على سرير مثله في حياته غاص في نوم عميق جدا. نام عمار ونامت أحلامه معه. مرت الساعة الأولى والثانية والثالثة، مرت 6 ساعات كاملة وهو يغط في سبات عميق يحلم بالبحر والأمواج. لم يستيقظ إلا على يد الحارس تهزه برفق: قم يا سيدي، لقد انتهى الوقت. فتح عمار عينيه مذعورا: ماذا؟ كيف؟ لم أجمع شيئا بعد. قال الحارس: لقد أعطاك الملك فرصة العمر، لكنك أضعتها في الأكل والنوم. هيا إلى الخارج. خرج عمار من القصر وهو يجر أقدام الندم. لم يأخذ معه دينارا واحدا، عاد كما دخل. جلس على باب القصر يبكي، فرآه الملك من شرفته فأمر بإحضاره. سأله الملك: لما تبكي يا عمار؟ ألم يكفك ما رأيت؟ حكى له عمار ما حدث بصدق، فابتسم الملك الحكيم وقال: يا عمار، هذه هي الدنيا، اللؤلؤة هي روحك، والخزينة هي عمرك، والطعام والنوم هما شهوات الحياة التي تنسينا جمع الحسنات قبل انتهاء الوقت. فهم عمار الدرس جيدا، ولكن الملك الكريم لم يكن ليتركه يرحل خائب الظن. أعطاه صرة من الذهب كهدية على أمانته، وقال له: عد إلى بحرك يا عمار، وعش حياتك برضا وسلام. عاد الصياد إلى قريته، لكنه لم يشتر قصرا ولم يغير حياته البسيطة. أصلح قاربه القديم وساعد فقراء قريته، وعاد ليخرج كل فجر إلى البحر، لكنه هذه المرة كان ينظر للأمواج بنظرة مختلفة. لم يعد يبحث عن اللؤلؤ في بطن السمك، بل أصبح يرى اللؤلؤ في كل مكان، في ضوء القمر على الماء، في نسيم الفجر، وفي راحة البال التي لا تشترى بالمال. جلس الصياد في قاربه ذات ليلة،
ترك المجاديف ترتاح واستلقى ينظر إلى السماء الواسعة. أغمض عينيه واستسلم لحركة الموج الهادئة يمينا ويسارا. شعر أنه أغنى رجل في العالم، ليس بما يملك في جيبه بل بما يحمل في قلبه من السكينة. وأنت أيضا يا صديقي، يا من تستمع إلي الآن، لا تشغل بالك بما فات ولا تحمل هم ما هو آت. كل شيء مقدر ومكتوب، ورزقك سيأتيك كما أتت اللؤلؤ لعمار. الآن ألقي مراسي سفينتك في بحر النوم. دع الأمواج تحملك بعيدا إلى عالم الأحلام السعيدة. تنفس بعمق للمرة الأخيرة، وتذكر أنك في حفظ الله ورعايته. نم قرير العين، ودع البحر يغني لك لحن الخلود. تصبح على خير وسلام.